اوكي، ما قبل ندخل في الفورير ترانسفورماسيون نشوفوا كيلكو فونكسيون ولا كيلكو فالتونغ نسحقولهم. دونك يبدا عندي x par exemple de t gefaltet mit Faltung de t. هذه شنو إيجال شنو؟ إيجال x de t. يبدا عندي x de t plus 1 gefaltet mit Dirac plus 3 إيجال ناخو هذا الكل ونحشيه في التي متاع الإكس. دونك إكس تي بلس 3 وعندي ديجا هنا بلس 1. دونك باش لي إكس دو تي بلس 4. باهي نشوفو حاجة أخرى. نشوفو كي عندنا إكس دو تي باغ إكزومبل فوا Dirac de t égale نجي لهادي t égale à 0 نحط t égale à 0. دونك هنا اللي لقيتو نحطو هنا. دونك x de 0 fois Dirac de t. D'accord. Notre exemple الآخر x t plus 3 fois Dirac de t moins 1. باش نجي ناخو هادي t moins 1 égale à 0. donc t égale à 1. donc نمشي نعوض t ب 1 تولي x de 1 plus 3 fois Dirac de t moins 1 اللي هي x de 4 Dirac t moins 1. d'accord. باهي توا مقبل ما نشوفو الفوري ترانسفورماسيون كالعادة نشوفو شنو هي. دونك هي كي يبدا x de t on va dire que نعملو دورة هكا ودورة هكا x اوميغا. دونك هنا نحكيو في التايت كي يبدا عندي t ونحكيو سبيكتروم كي يبدا اوميغا. بعد ساعات نكتبوها زادا x f entre parenthèses هذه. دونك كيف x اوميغا ولا x f كيف هما الثريا نكتبها في الاكس اوميغا باش نكونوا واضحين. وعلى فكره كالعاده دونك هي لازم تكون ديما واضحه. اللي دبليو اللي اوميغا هي قال 2 بي اف وقال 2 بي sur t puisque f الفريكونس 1 sur t هي لا بيريود. باهي توا نجي لهوني ناخو عنا تابلو مزيان اللي هو هذا. داكوغ. دونك هنا باش نحطو على جنب ونصاوب بالفونكسيون الواضحين. اوكي دونك تجيب هنا x de t نكبل هنا x de t اللي على اليسار هي تسايت والx de f هي ترانسفورميتو نتاعها. دونك هذيك فورير ترانسفورماسيون اللي هي السبيكتروم والفي الكام تاعنا هو f او نحطوها w. الوغ نبداو بالاولى. فما كلكو فونكسيون منعرفهمش دونك توا باش ناخدو Dirac de t. دونك عندي توا Dirac de t تولي لي واحد. دونك عاد هنا تسايت وهنا سبيكتروم. الوغ دونك الفونكسيون تاعي كي تبدا هكا الفاليو نتاعها قال 1. الفونكسيون نتاعها باش تولي لي يعني اوميغا وهنا فونكسيون اخرى تولي على طول 1. هنا 1 كي عاد فما حاجه كي عندي فونكسيون beschränkt في التسايت راهو في السبيكتروم باش تكون unbeschränkt. كي عندي هنا فونكسيون unbeschränkt راهي في السبيكتروم باش تكون beschränkt بالعكس. دونك هذه انفورماسيون تعاونك برشا. باهي نتعداو اللي بعدها. تو كي يبدا عندي في التسايت نتاعي باغ اكزومبل توا x de t égale 1. شنو باش تكون فورير ترانسفورماسيون نتاعها هنا العكس بالعكس. دونك هنا كي يبدا عندي هكا 1 الفورير ترانسفورماسيون نتاعها باش تكون ديراك اكزاكتومون العكس اللي كنا نحكيو فيه احنا. دونك هنا لو 1 وهنا زيد لو 1 وهنا ديما اشاك فوا تي وهنا ديما اشاك فوا اوميغا او مش ديما نقدر في البحث زعما وقت. باهي دونك توا شفنا زوج لاني هذا باش نفلتها خدنا نعرف شناهي و u de t عندي هذي. اوكي دونك هنا
يو دو تي هي شفناها هي هذه. دونك قلنا هنا يو دو تي باش توليلي ان دومي ديراك دو اوميغا plus 1 sur iode de pi oméga. Enfin, 1 sur iode pi. Hein. Tac, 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 tac. Iode oméga هكا. Alors, ici هنا هنا الفونكسيون تاعي هذه واضحة هكا. دونك هذه تي وهذه هي نتاعها 1 والسلام عليكم. دونك هذه الترانسفورماسيون نتاعها باش تكون لي 1 دومي الأوميغا. دونك هنا إيكال 0. هذه الهو نتاعها 1 دومي على خاطر الكونستانت هذه 1 دومي بلوس باش نزيدوها هي هذه. دونك 1 سور يوت اوميغا. دونك هنا اشاك فوا باش ناخد نلعب بها 1 سور يوت اوميغا حسب ما نتذكر نورمالمون منعرفش كيفاش تجي بالضبط خاطر باش ناخد نلعب اوميغا لهنا لحدها 0. دونك هذه تمشي لانفيني. داكوغ دونك هنا كيفاش نحطها لانفيني تمشي للزيرو. دونك بخي هكا ولا منعرفش كيفاش هكا نتصور. اما دير معقدة بدي ما تجيش باهي. عن الفونكسيون اخرى دونك طبعا نشوف لي فونكسيون وكاو مش ناخذ شاك نعاود. دون زيغنا اش تقول لك هذه فونكسيون تبدا هكا في بارتي نيجاتيف تبدا ايكال موان 1 في الزيرو عندها بوان زيرو وفي الان عندها بارتي بوزيتيف. في البوزيتيف عندها بارتي 1. دونك هذه 1 هذه موان 1 وهذه زيرو. هذه هي زيغنا. باهي باش نحب نعرف اخر زي فونكسيون باش بيل زيغ دو تي. اوكي كيفاش نصورها؟ ناخد العادة بتاعي هكايا. اول ايتاب نعملها نحط في وسط هذايا في وسط القوس نحطه ايجال زيرو. داكوردو وقتاش هو ايجال زيرو معناها باردون يعني نحب نشوف وقتاش الزي نتاعي ايجال زيرو. وقتاش ايجال زيرو وقت اللي تي هي كيما سينوس فونكسيون تشابه الفون. دونك تي ايجال لازم تكون هنا وصلها هنا زيرو هنا بي زيرو بي. دونك تكون ايجال كابي. داكوغ دونك هنا تي ايجال كابي. دونك بيسكو هذه تي مرة باش ناخد كا ايجال 1 مرة كا ايجال 2. دونك هنا عندي بي هنا عندي 2 بي هنا عندي 3 بي هنا عندي موان بي هنا عندي موان 2 بي هنا عندي موان 3 بي und so weiter und so fort. aber زي دو زيرو هو الكونستانت اللي قدام. دونك في الكلام تاعنا هذا ايجال 1. دونك هنا نشوفو هذا ايجال 1 وهما كلهم دي زيرو. دونك il doit passer par ces points là. باهي دونك كيفاش نصورها؟ ديما نصور هكايا يمشي البوان هذاك ويمشي لهذا سيمتريك باش تكون بيان سور. باهي وتوا لامبليتود نتاعها باش تنقص ما عادش تمشي لهذاك. اون سيبوز كو هنا 1 هنا موان 1 اوكي. دونك ماهيش باش توصل لهنا وبعد ترجع ل2 ام باش تخسر امبليتود نتاعها. دونك بخي هكايا واشاك فوا تخسر تك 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 لين تتبع الزيرو هذاك. دونك هكا كيما قلنا سيمتريك. دونك هذايا نورمالمون هكا ماهيش بارفيت اما فهمتني شنو نقصد. باهي شنو فونكسيون اخرى نستحقو نصوروها؟ كوسينوس فونكسيون داك نقول سي بون. باهي دونك غنشوفو الطابلو مع بعضنا. دونك هذوما هما لي فونكسيون المهمين بريسك. 1 2 دونك نصور عليك هنا كذا هذا اوبس شو ميصورش